عليكم. كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الصحه؟ توحشتكم. انا كنت وعدتكم غندير لكم فيديوهات بزاف ديال الوصفات الطبيعيه، واكثري مع هاد الصهد هذا والشمس والحراره بنادم ضروري كيبغي الماسكات، كيبغي المهم. انا راكم عارفين دابا مع الصيف ومع هذا بنادم تيكون مسافر، العائله كتجمع من الصيف للصيف، العائله كتجمع وداكشي كتجمع العائله ما بقالكش اكثر كيكون خارج المغرب، وهذا ملي كيجي ضروري خصك تبقي جالسه معاه وتخرجي معاه وتوريه. ما صلحليش كي ندير نصور. المهم دابا انا رجعت لداري ديك الساعه، دابا انا كتب لكم وصفات ونعطيكم واحد الوصفه زوينه. نعطيكم واحد الشامبوان، نعطيكم واحد الشامبوان زوين كيصلح للشعر المتضرر ولا اللي كيتصبغ الشعر ديالها بزاف. من بعد غنهضر لكم على هذا. المهم دابا غنهضر لكم على هاد الوصفه. هاد الوصفه زوينه وبغيتكم البنات ديروها، الله يعطيكم الصحه، ديروها جربوها وتشوفوا والله ما غتندموا. كي قلت لكم دابا شنو كيقلنا الشبه. الشبه معروفه، الشبه معروفه بزاف. الشبه معروفه، اي واحد ما يمكنش شي واحد ما يعرفش شنو هي الشبه. باش معروفه الشبه؟ كتحيد العين، كيبخروا بها الدراري الصغار، كيحيدوا اللي مريض كيبخروا بها. هذه كعاده عندنا، ولكن انا نقول لكم الشبه كتصلح حتى للبشره، كتصلح للوجه، كتصلح لكل شيء. عرفتي الفوائد ديال الشبه في الذات وعلى اللحم وعلى هذا راه خياليه زعما. ما تصوروش الفوائد ديالها كي دايره. المهم دابا نعطيكم واحد الوصفه زوينه. هاد الوصفه ليش كتصلح لدوك بحال دابا اللي كتولد كيجيو هذاك التشققات في الكرش ديالها تيعقدوها، كاين اللي كتكون عندها في رجليها في يديها، بالنسبه اللي كيغلاض كيعاود يضعف، كيغلاض ويعاود يضعف وكيتجبد اللحم وكيدير داك سميتو، كيدير داك الخطيطات بحال كيتمزق اللحم تيتمزق. هاد الوصفه زوينه، تبعوها البنات وغادي تشوفوا. ولكن ماشي نديروها مره ولا جوج تقولوا ما درتنا والو، لا، خصكم على الاقل واحد 2 سيمانات تبعوا، واحد 2 سيمانات ولا حتى 3 ولا المهم شهر ديروها متابعه، وغادي تشوفوا الفرق كي كان عندكم داك داك التشققات وكي غادي يولي وغادي تشوفوا. ولكن المهم خصكم تجربوها وتداوموها، ماشي ديروا مره ولا جوج تقولها اي حاجه غير الدواء. الا مشيتي غير عند الطبيب وعطاك الدواء ممكن غتشربيه اليوم وغتشربيه غدا تقولي لا ما داوانيش، لا، خصك ضروري تتبعي الدواء ديالك حتى يسالي على الاقل واحد الاسبوع. المهم على الاقل اسبوع كيبقى تبان لك النتيجه ديال كتولي داك المرض ديالك ما كيبقاش كي كان في الاول. بحال الوصفات راه خصكم تتبعوهم البنات، ماشي بنادم كيدير واحد مره ولا جوج يقولك ما درت لي والو ما يعاودش يدير. لا، ما تعكزوش البنات، ما تعكزوش. النصيحه من عندي ما تعكزوش. كي كتنوضي الصباح كتغسلي وجهك ديري ماسك، ديري عاد نمشي. كي كتنوضي تقولي لا وهي كتهضري وضروري بلا تابعه مسؤوليه، تابعه ودي ولادو المدرسه، ما خصتي والو. لا، فطري ولادك ديهم المدرسه ملي ترجعي، ديري وصفه. ولا هاد الوصفه نهضر لكم انا بخصوص هاد الوصفه، ديرها دي بنتك ولا ولدك يدير المدرسه بها. شنو هي؟ غادي نوريكم الطريقه وغادي تقولوا لي ما بايناش كاع، ما غتبينش كاع واش داير هذه اللي ما دايرهاش، وخلي خدمي بها باش تعرق. وبالنسبه للكرش راه كتنقص حتى الكرش. هاد بعدا اصلا كي كتعرفوا ان خل التفاح معروف عليه تينقص الكرش، كيذوب بحال كيذوب الشحمه، بحال غير كدهنيه كاع ديري السلوفان، بابي سلوفان كيتعرقي كينقص الكرش. انا ما نعطيكم الوصفه ما نطولش عليكم بزاف، ما تملوش من الفيديو ديالي. غنعطيكم هاد الوصفه زوينه وجربوها، الله يعطيكم الستر البنات، وتابعوها الا بغيتي تنجح لكم الوصفه. كي قلت لكم هانتوما غادي ديروا بحال دابا الشبه. نوريكم بعدا الطريقه، نسيت بغيت نهضر معكم، نوريكم الطريقه كي غادي ديروا. غادي تجيبوا الشبه، راه معروفه الشبه صحيحه. كتمشي عند العطار كتقول له عطيني 2 دراهم، عطيني شي 5 دراهم، راه ديرك العام كامل. انا ما غاديريش فيه بزاف. كتجيبي الشبه عند العطار، اي عطار جيتي عنده قلتي له عطيني الشبه كيعطيها لك. كتمشي عند العطار كيعطيك كتجيبي الشبه كطحنيها. لان كتعرفوا ان الشبه كتكون قاصحه بزاف، كتدكيها في المهراس مزيان، كتدكيها عاد كديريها
طحن كهربائي بحال هكا. لا بغيتي تزيد، ولكن من الاحسن ديروها في الطحن، طحنوها دكوها بالمراز وديروها في الطحن الكهربائي باش توليكم بحال هكا، باش ما تبقاش حرشه تضركم في كتكونوا بقيتو كديروا الكوماج. فهمتوا؟ هانتوما كتولي بحال هكا رطبه. ها فهمتي؟ كتولي رطبه. هاي واخا فيها داك الحروشي ولكن عاديه، ماشي فهمتي، ما كتبقاش حرشه بزاف، تكون طيبه. المهم كي قلنا كنجيبو الشبه كندقوها في المهراز، كنعاودو ندوزوها في الطحن الكهربائي حتى كتولي على هذا الشكل هذا. ملي كتولي على هذا الشكل كنشدو بحال دابا هكا معلقه. هانتوما نديرو معلقه بحال هكا، معلقه كبيره. كنشدو خل التفاح، ومن الاحسن من الاحسن من الافضل تاخدوها خل التفاح الاحمر، بقاش كاين خل التفاح الابيض وكاين الاحمر. انا صعبتوني خذوا، المهم انا خل التفاح الاحمر كيكون احسن من خل التفاح الابيض هكا في الوصفات وداكشي. كي قلنا كتشدي سميتو كديري هانت، كديري وصفه بحال هكا. شاك كتولد كدهنوها مزيان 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 مزيان. كتخلطوها نتوما، كديروا معلقه ديال الشبه، معلقه ديال خل التفاح، وكتشدوا دوك البلايص اللي فيهم التشققات ولا هذا في اللحم، في الرجل، في اليد، فين ما عندكم التشققات ديروها. هانتوما كتشدوا كدهنوا بحال هكا. هانتوما البنات تبقاو دهنوا، كتبقاو دهنوا وديروا ماساج هكا، دهنوا وتجمعوا ديك البلاصه اللي فيها التشققات كتبقاو تجمعوها بحال هكا كتبقاو تجمعوها بحال هكا. كدهني وتجمعي، دهني وتجمعي، هانت بحال هكا، دهني وتجمعي، دهني وتجمعي، دهني وتجمعي بحال هكا. حاولوا ماشي تبقاو تديروا هكا، حاولوا تزيروا على اللحم ديالكم. هكا دهني مزيان. انت راه باقا شي شويه حراجه، لكن هكا ماشي لقاش لما طحنتيهاش بزاف غتبقى حرشه وتبقى تضركم. دهني مزيان. هانتوما هكا وراه كتعطي حتى البياض، كتبيض. هانتوما هكا بقاو تجمعوا مزيان ديك البلايص اللي فيهم التشققات حتى تسالي. منين تساليوها البنات ديري هذاك بابي سولوفان، كتشدي بابي سولوفان كدوري فيه داك البلاصه اللي درتي فيها هاد الوصفه، اما اليد اما الرجل اما شوفي اللي عنده في الكرش كديريها في الكرش، خدمي بها النهار كامل، خليها، خرجي بها، تسخري بها، سيري بها ولادك من المدرسه، سيري خرجي بها. ملي كديري السلوفان صافي كدوري عليك السلوفان مزيان، كدهني البلاصه وكدوري عليها السلوفان مزيان ونصاي راسك. كتبقاي تعرقي هذيك البلاصه اللي كتعرقي فيها مزيانه بحال اللحم كيفزك وكيبقى يتجمع. وهذا خل التفاح اصلا كيجمع اللحم وكيحيد الكرش. هادي كنهضر مالي انا على حسب اللي عندهم في الكرش. كتبقى تجمع ولكن كي قلت لكم هكا جمعوا اللحم. ملي تديروا ديك البلاصه اللي عندكم فيها سميتو بقاو تجمعوا هكا جمعوها هكا. ديك البلاصه اللي مفلحه اللي فيها التشققات هكا ديري البرودوي وجمعي، ديري البرودوي وجمعي، ديري البرودوي وجمعي. كي قلت لكم اما في اليد اما في الرجل اما لنا بنادم تيبدا يغلط، كل واحد في اي منطقه كتبدا يجبد له اللحم وتيدير له داك التشققات. البنات الله يعطيكم الستر، جربوها وتبعوها، ماشي ديروها هي مره ولا تقولوا ما دارتليش، تبعوها على الاقل اسبوع، على الاقل 2 الاسابيع 3 الاسابيع، المهم تبعوها ما خسرتوها. 12 الصباح ديروها كملوا شقاكم منها. راه الدات ديالك ملي كتعرق كتبقى تشرب بحال اللي كتفزقي ديك اللحم ديالك، كتبقى تشرب واللحم كيبقى يتجمع. انا ماشي قلت لكم غادي يمشيو التشققات في مره كاع ما يبقاش يبانوا، ولكن ما غاديش يبقاو يبانوا كي كانوا في الاول. اكثرين كيكونوا عندهم حمر ما غاديش يبقاو حمر، غادي يوليو بويض. وملي كيوليو بويض صافي كيبقى يبان لك اللحم بحال راه تجمع. هادشي كنهضر لا تبعتوا الوصفه، ماشي ديروها نهار ويومين تقولوا لي ما درتنا والو. هادشي كنقول لكم الا تبعتوا الوصفه، لا ما تبعتوش راه ما غادي لكم والو. من هنا غادي نقولها لكم، الا درتوها مره ولا جوج ولا ثلاثه راه ما غادي لكم حتى شي حاجه، ولكن لا تبعتوها تفكروني.
انا المهم هادي نصيحه من عندي وتبعوها البنات. كنتمنى تكون عجباتكم هاد الوصفه وتجربوها ان شاء الله وتدعيو معايا. المهم ثاني نذبحنا هاد الوصفه وغادي نعاود نفكركم وما تنساوش ولا بغيتو ديروا كي قلت لكم ملي تدهنوا البلايص تبقاو تجمعوا. انا كنعاودها لكم وغنعاود نعاودها. بقاو تجمعوا اللحم هاكا يتجمع اللحم. دهنوا وجمعوا دهنوا وجمعوا ديروا بابي سولوفان. هذه ثانينا منها. ونزيدكم واحد القضيه، في حاله ما بغيتو، هذه هي اللي بغيتو تزيدوها. المهم انا كنديرها الا بغيتو تزيدوها بحال دابا في يدي ولا في هذا كنستعمل انا بزاف في يدي. الا بغيتو تزيدوها من ماشي ضروري، المهم كدهنوا كاع نتوما البلايص في الاول دهنوا بحال كترطبوا اللحم. بنات نتمنى تعجبكم الوصفه وتطبقوها كما وريتكم، وان شاء الله تكون ان شاء الله كما بغيتو. يلا تهلاو فراسكم. ولا بغيتو تشوفوا الجديد ووصفات جديده ان شاء الله تبعوني، ديروا اشتراك باش تبقاو فيما كنشوف وصفه جديده توصل لكم. يلا بنات خليت لكم الراحه وبصحتكم الخريجات وبصحتكم التبحيره وبصحتكم كل حاجه. يلا باي باي، السلام عليكم.